يا ابني وزع للناس يا ابني، تعالى وزع للناس. بره بره بره. عدى على كل المحلات. انا عايز اقول لكم شوقي السعيد دلوقتي بيبيع حلبسه. ببلاش ببلاش ببلاش. ماشي ماشي، ما انا هديله خلاص خلاص بيعهم بس اديهم ببلاش. اديهم. هي واحدة بكم؟ ببلاش ببلاش. زمر يلا. بكام يا عم؟ سيبها لها جمال عشان تنزلها له. وزع يلا، وزع ببلاش. وزع شوي الناس يا شوي. ده من مصر من مصر. يلا يا شوقي. يلا يا شوقي. يلا يا شوقي. اسماعيلي اجدع ناس. يا ابن الكلب يا شوقي. شغلانه حلوه انا شوقي ولا شوي ابن عاطف. اتكلم يلا يا شوقي. اسماعيلي اجدع ناس. ده رئيس النادي اللي هيدفع، انا مش هدفع حاجه. انت كده يا شوقي. هجيب واحده ثانيه.